هل تعلم أن الصقر أحد أقوى الطيور المفترسة يواجه محطة مفصلية في سن 40؟ أسطورة مذهلة تدعي أنه يختار بين الموت أو التجديد المؤلم، حيث يكسر منقاره وينزع مخالبه ويجدد ريشه ليولد من جديد. رغم أن هذه قصة رمزية، إلا أنها تلهمنا كيف نتغلب على التحديات في حياتنا. فهل كانت هذه القصة حقيقة أم خيالا؟ أخبرونا بآرائكم في التعليقات. تابعونا على قناتنا واشتركوا لتصلكم أحدث مقاطعنا عن غرائب الحيوانات، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو وتفعيل زر الجرس.